قال من
الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والضحى الله والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ودعك ربك وما قلى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى الله الله. فأما اليتيم فلا تقهر شاء الله. فصل